شحال المعلم هاد العجل؟ 54. الله يسر الامور. والعجلة؟ لا 362. الله يسر الامور. البيع ديالهم ياك ولا شحال عطا؟ لا عطاني السوق. الله يسر الامور. بشحال هنا اخي موني؟ اخويا عطيني 1,600,000، كنطلب فيه 1,800,000. الله يسخر. يرحم الوالدين. كي دار السوق اليوم؟ اخويا كاين الثمن. كاين الثمن. نعم. هذا دابا كزاري ولا كسابي؟ هذا كسابي. شنو السن؟ سنان الحليب. باقي صغير. مازال صغير. الله يسر الامور. هذا ديال التسمين اللي باغي يعلف. الله يسر الامور. يرحم الوالدين. شحال عمي الحسين هاد المعزب؟ اخويا هادو 64 64 كنضربو فيهم. شنو في السن؟ جوج دشداشيه وجوج جامعات ضارات. صغاري. اللهم بارك. صغاري. الله يسر. شحال هذاك عمي الحسين؟ الله يسر الامور عمي الحسين. جات هالمرح جات هالعتروس هالفحل. الله يسر الامور عمي. ها؟ دافعات. اللهم بارك. الله يسخر عمي الحسين. بشحال هادي يا عمي؟ شحال عمي؟ قول لها 40 اسيدي 40. عطاوك ولا طالب؟ 40 كنطلب بها 45. عندها جدية؟ شنو في هاد الجدية؟ شنو في السن؟ قال لي الباع 25. اثنين. الثمن؟ هاد الحمار بشحال؟ لا الحمار بشحال؟ ها 46 ها 32. عطاوك ولا البيع؟ البيع. شحال عطينك؟ ها 46 ها البيع شحال عطاوك؟ والبيع غنبيعها هذا كنطلب به 46 هذا 32. الله يسر الامور. اللي بغى واحد المعزه هي مليحة. شحال عطاوك يا حامد هنا؟ 84. شحال؟ 84. شنو في السن؟ جموع. عندها جدي وجديه. شحال البيع؟ شحال البيع؟ 94. هذاك اسيدي راه بواه. هذا بشحال عم يقدم؟ قول له 172 اوليد. وهذا؟ بجوج بيهم. بجوج. ها هذه خروفه ولا خروف؟ هذاك خروف. شحال؟ عطاونا فيه 42 راه رجلو عوجه. وهذيك النعجه؟ هذه يا سيدي عطاونا فيها 43. البيع؟ ايوا كنطلبوا فيها 56. والخرفان؟ خرفان صافي بعناهم. بيوعين؟ ها 170 بجوج. الله يسر الامور.